أهلا بكم. معكم محمود داوود، وهحكي لكم النهاردة عن إيماني بالمسيح. مبدئيا شخصية المسيح دار حواليها جدل كبير جدا، رغم أنها شخصية غاية في الوضوح، سواء من كلام المسيح عن نفسه أو من كلام الناس عليه. فقلت في وقتها أنا إيماني طبعا كمسلم بيقول إن المسيح نبي ورسول وعبد لله، والموضوع محسوم. فسألت نفسي، طيب يا ترى الكتاب الخاص بالمسيحيين اللي هو الكتاب المقدس يا ترى بيقول إيه عن المسيح؟ ومن هنا بدأت رحلة البحث. وأثناء قراءتي لقيت إن المسيح أو يسوع بحسب تسمية الكتاب المقدس، لقيت إن الجموع أو الناس اللي كان بيقابلها وبيعمل ليهم معجزات كانوا بيقولوا عنه إن هو إنسان ونبي. أنا استغربت جدا جدا في البداية لما قرأت مثلا في إنجيل يوحنا 4:19 قالت له المرأة: يا سيد أرى أنك نبي. أيضا في إنجيل يوحنا 6:14 فلما رأى الناس الآية التي صنعها يسوع قالوا إن هذا هو بالحقيقة النبي الآتي إلى العالم. أيضا إنجيل يوحنا 7:40 فكثيرون من الجمع سمعوا هذا الكلام قالوا هذا بالحقيقة هو النبي. وأيضا إنجيل يوحنا 9:17 قالوا أيضا للأعمى: ماذا تقول أنت عنه من حيث إنه فتح عينيك؟ فقال إنه نبي. ومتى 21:11 فقالت الجموع: هذا يسوع النبي الذي من ناصرة الجليل. لوقا 7:16 فأخذ الجميع خوف ومجدوا الله قائلين: قد قام فينا نبي عظيم وافتقد الله شعبه. فقلت رغم وضوح النصوص وإنها بتعلن إن المسيح نبي على لسان من عصروه، لكن قلت أكيد تلاميذ المسيح كان ليهم رأي مختلف، لأنهم عايشوه أكتر من الجموع دي كلها، لأنهم كانوا عايشين معاه. وخاصة إن حسب كلام المسيحيين إن المسيح كان إنسان وكان إله في نفس الوقت. وخاصة كمان إن المسيح لو لم يعلن عن ألوهيته أكيد بشكل منطقي إنه هيعلنها بعد ما اتصلب وقام من الموت، على أقل تقدير، يعني ده حسب الإيمان المسيحي. فلقيت إن رأي التلاميذ كان أكثر غرابة من رأي الجموع اللي هم كانوا بيقولوا عنه نبي. لقيت مثلا إن بطرس بيقول بعد واقعة صلب المسيح، يعني بعد ما المسيح المفروض إنه اتصلب وصعد للسماء، في أعمال الرسل 2:22 لقيته بيقول على لسان بطرس: أيها الرجال الإسرائيليون اسمعوا هذه الأقوال، يسوع الناصري رجل. لم يقل إله. أنا ازددت غرابة فعلا. يقول يسوع الناصري رجل قد تبرهن لكم من قبل الله بقوات وعجائب وآيات صنعها الله بيده، يعني ربنا أجرى هذه المعجزات على يده في وسطكم كما أنتم أيضا تعلمون. يعني بيقول لهم أن هذا الخبر إن المسيح نبي وربنا أمده بالمعجزات وإنه رجل، ده أنتوا عارفينه أنتوا كمان. لقيت برضو في إنجيل لوقا إصحاح 24 وعدد 19 تلميذين كان اسمهم تلميذي عمواس، ويقال ان من ضمنهم لوقا كاتب سفر اعمال الرسل وكاتب انجيل لوقا. لما قرأت النص لقيته بيقول ان المسيح ظهر لتلميذي عمواس اللي من ضمنهم لوقا وقال لهما، يعني لهم بيتكلموا، يعني فقال لهما: وما هي بتتكلموا في ايه؟ فقال: بنتكلم يعني عن الامور المختصة بيسوع الناصري الذي كان انسانا نبيا مقتدرا في الفعل والقول امام الله وجميع الشعب. فانا بصراحه لقيت الموضوع كده، حسيت ان فيه لغز. استمريت في رحله البحث، قلت اكيد انا هوصل للخبر اليقين. لقيت ان كاتب رساله العبرانيين بيقول ان المسيح مش بس انسان ومش بس نبي، لا، ده كمان تم وضعه في مرتبه اقل من الملائكه. لقيت الكلام ده في رساله العبرانيين 2:7 يقول: وضعته قليلا عن الملائكة بمجد وكرامة، كللته وأقمته على أعمال يديك. بيقول في النص رقم 9 بعدها: ولكن الذي وضع قليلا عن الملائكة. لاحظوا وضع هنا مفعول به، أي أن المسيح وضع إذا هناك واضع للمسيح. فالذي وضع المسيح وضعه في مرتبة أقل من الملائكة. الذي وضع قليلا عن الملائكة يسوع، نراه مكللا بالمجد والكرامة من أجل ألم الموت لكي يذوق بنعمة الله الموت لأجل كل واحد. أنا بصراحة قلت إن الموضوع بدأ يزيد غموض. قلت أكيد إن المسيح نفسه ليه رأي مختلف، ولازم أتتبع رأي المسيح. أكيد المسيح رأي مختلف عن رأي الناس اللي عمل ليهم معجزات، وله رأي مختلف حتى عن تلاميذه. قلت أبدأ واحدة واحدة كده أتتبع أقوال المسيح وهو بيتكلم عن نفسه. لقيت مثلا ان المسيح بيقول في انجيل 8، انجيل يوحنا 8:40: ولكنكم الان تطلبون ان تقتلوني وانا انسان،
قد كلمكم بالحق الذي سمعه من الله. هذا لم يعمله إبراهيم، إنسان تكلم بالحق الذي سمعه من الله. قلت أوكي، نشوف في إنجيل متى. لقيت في إنجيل متى إصحاح 13 عدد 57 بيقول: فكانوا يعثرون به، يعني بيشكين في المسيح. وأما يسوع فقال لهم: ليس نبي بلا كرامة إلا في وطنه وفي بيته. يشير إلى نفسه ويقول: ليس نبي نبي نبي، فيؤكد أنه نبي. أيضا إنجيل لوقا إصحاح 13 عدد 33 يقول المسيح عن نفسه: بل ينبغي أن أسير اليوم وغدا وما يليه، لأنه لا يمكن أن يهلك نبي خارجا عن أورشليم. يعني بيشير إلى نفسه، بيقول إنه نبي. قلنا لا، كده في حاجة مش مظبوطة. أكيد إن المسيح عنده قدرات خاصة بيفعلها من نفسه، لأن المسيح شخصية أثير حواليها جدل كبير جدا. المسيح شخصية تعبد، إذا لازم يكون يستحق هذه العبادة. لقيت إن المسيح في إنجيل يوحنا 35 يقول: أنا لا أقدر أن أفعل من نفسي شيء. لا أقدر أن أفعل من نفسي شيء. تفعل من نفسي مين؟ تكملة النص يقول: كما أسمع أدين ودينونتي عادلة، لأني لا أطلب مشيئتي بل مشيئة الآب الذي أرسلني. هنا ابتدى يتضح معنى جديد، أن المسيح لا يستطيع أن يفعل شيء من نفسه، وبالإضافة إلى كونه إنسان وإلى كونه نبي، إلى أنه كونه رسول أيضا في إنجيل يوحنا 17 والعدد 1 و2 و3 ده مشهد تمثيلي عمله المسيح علشان يدلل على حاجة معينة. أنا تأملت في النصوص دي كتير جدا علشان أوصل في النهاية للي حضراتكم هتعرفوه. نقرأ كده في إنجيل يوحنا 17 نص يقول: تكلم يسوع بهذا ورفع عينيه نحو السماء. تخيلت المشهد، إن المسيح واقف على الأرض ورفع عينيه نحو السماء. ما هو أكيد كاتب الإنجيل مش كاتب ده كده، يعني لازم بيضيف معلومة يجسد لك المشهد. بيقول المسيح رفع عينيه نحو السماء وقال: أيها الآب. بيكلم حد في السماء اسمه الآب، بيقول له: أيها الآب، قد أتت الساعة، مجد ابنك ليمجدك ابنك أيضا. إذن في تبادل ما بينهما بالمجد، واحد في السماء والتاني على الأرض. فالنص رقم 2 يقول: إذ أعطيته سلطانا على كل جسد ليعطي حياة أبدية لكل من أعطيته. إذا هناك عاطي وهناك معطى إليه. العاطي هو الذي في السماء، والمعطى إليه هو المسيح الذي على الأرض وينظر إلى السماء. طيب، فبيقول له يعني يعطي حياة أبدية. إيه الحياة الأبدية دي يا جماعة؟ أنا بصفتي يعني بخلفيتي إن أنا مسلم، الحياة الأبدية يعني الحياة اللي أنت هتعيشها إلى الأبد، يعني الحياة اللي هي الجنة هتعيش فيها إلى أبد الآبدين. لقيت إن المسيح بيعرفها في إنجيل يوحنا 17:3 يقول: وهذه هي الحياة الأبدية. المسيح ينظر إلى السماء ويقول: وهذه الحياة الأبدية أن يعرفوك أنت الإله الحقيقي وحدك، ويسوع المسيح الذي أرسلته. تاني يقول: وينظر للإله الذي في السماء، أنت الإله الحقيقي وحدك، ويسوع المسيح الذي أرسلته. أي لا إله إلا الآب الذي في السماء، المسيح هو رسول الله الذي في السماء. قلت ده مشابه لنفس إيمان المسلمين اللي دايما بيقولوا: لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله المسيح رسول الله، لا إله إلا الله موسى رسول الله، وهكذا في سائر الأنبياء وسائر الرسل. قلت مدام المسيح يعني يقول أنه مرسل من الله، إذن هو له رسالة. قلت ربما أن رسالته دي من عند نفسه، لأن المسيح يعبد. لقيت أن المسيح في إنجيل يوحنا 12 عدد 49 و50 يقول: لأني لم أتكلم من نفسي، لكن الآب الذي أرسلني. يؤكد مرة أخرى على أنه مرسل. لكن الآب الذي أرسلني هو أعطاني وصية. أنا عندي وصية من الله. إيه هي؟ ماذا أقول وبماذا أتكلم. يعني أنا يا جماعة حتى اللي بقوله وبتكلم بيه أنا عندي بيه وصية. وصية منين؟ من الله الذي أرسلني. إيه هي الوصية دي؟ يقول: وأنا أعلم أن وصيته، أي وصية الآب الذي أرسله، هي حياة أبدية. يعني الحياة الأبدية دي يا جماعة عبارة عن رسالة من الله أعطاها للمسيح وهو على الأرض. المسيح بعد كده بيتكلم ويقول: فما أتكلم أنا به فكما قال لي الآب هكذا أتكلم. يعني يا جماعة أنا ما بقولش أي حاجة من نفسي،
أنا جايب وصية من عند الإله اللي موجود في السماء اللي أرسلني، جايب وصايا من عنده. الوصية دي هي حياة أبدية. طب إيه هي الحياة الأبدية؟ قرأناها من شوية: أن يعرفوك أنت الإله الحقيقي وحدك ويسوع المسيح الذي أرسلته. أي أن المسيح جاء بوصية من الله، لا إله إلا الله، المسيح رسول الله. أضاف المسيح نص خطير جدا في إنجيل يوحنا 7:16 يقول: أجابهم يسوع وقال: تعليمي ليس لي بل للذي أرسلني. نص واضح. تعليمي اللي أنا جاي بيه ده يا جماعة ده مش ليا، ده للذي أرسلني. قلت لا، يعني أكيد حياة المسيح على الأرض كانت حياة إلهية مختلفة عن كل البشر. فلقيت نص بيتكلم عن السيدة مريم أم المسيح، وبيقول إنها بعد ما ولدت المسيح حصل ليها الآتي. نقرأ اللي حصل للسيدة مريم في إنجيل لوقا إصحاح 2 عدد 22 يقول: ولما تمت أيام تطهيرها حسب شريعة موسى صعدوا به إلى أورشليم ليقدموه للرب. يعني بعد ما ولدت المسيح فبيقول تمت أيام تطهيرها حسب شريعة موسى. فأنا سألت نفسي يعني إيه تمت أيام تطهيرها؟ يعني اللي هي السيدة مريم تطهرت من إيه؟ تطهرت من إيه حسب شريعة موسى زي ما بيقول النص؟ أثناء قراءتي والبحث عشان أصل لهذه الحقيقة لقيت إن في سفر اللاويين إصحاح 12 وعدد 2 نص يقول اللي هو في شريعة موسى: قل لبني إسرائيل إذا حبلت امرأة وولدت ذكرا تكون نجسة 7 أيام كما في أيام طمس علتها تكون نجسة. يعني تكون نجسة زي في أيام الحيض تكون نجسة. أنا بصراحة أصابني التعجب، يعني قلت إن المسيح حسب الكتاب المقدس تسبب في نجاسة السيدة مريم. وأنا إلى الآن وأثناء رحلة بحثي لا أعلم مدى صدق هذا الكلام، لأنه غريب بالنسبة لي جدا. وخطر في بالي سؤال في غاية الأهمية: هل لو كان المسيح إله فهل الإله ينجس أم يطهر؟ من المعلوم أن الإله يطهر لا ينجس، فكيف حسب الكتاب المقدس أن المسيح تسبب في نجاسة أمه السيدة مريم الطاهرة العفيفة؟ ما توقفتش عند هذا الأمر كتير وقلت استمر في رحلة البحث. بصراحة يا جماعة أنا زاد استغرابي أكتر لما لقيت إن المسيح كان بيصوم. الأغرب من كده إنه كان بيصلي. بعدين قعدت أخد ودي مع نفسي وقلت يمكن المسيح بيصلي عشان يعلم تلاميذه كيفية الصلاة، يعني مفيش أي مشاكل. لكن زاد استغرابي أكتر وأكتر لما لقيت إن المسيح كان بيصلي منفردا، يعني لوحده، بعيد عن أنظار كل الناس، يعني مفيش حد شايفه عشان يتعلم منه حاجة. ولقيت إن المسيح كان بيقيم الليل. افتكرت وقتها إن المسلمين برضه عندهم قيام الليل. لقيت أكتر من كده إن المسيح كان بيركع وكان بيسجد زي صلاة المسلمين تماما. لقيت الكلام ده في إنجيل لوقا 6:12 يقول النص: وفي تلك الأيام خرج إلى الجبل ليصلي وقضى الليل كله في الصلاة لله. أي أن المسيح كان يقيم الليل. لقيت برضو في تكملة قراءتي الإنجيل لوقا 9:18 يقول: وفيما هو يصلي على انفراد كان لوحده، كان التلاميذ معه فسألهم: من تقول الجموع إني أنا؟ في لوقا 22:41 يقول: وانفصل عنهم نحو رمية حجر، يعني بعد عنهم، وجثى على ركبتيه وصلى. جثى على ركبتيه. افتكرت برضو مشهد المسلمين أثناء صلاتهم لما بيكثوا على ركبتيه. في إنجيل لوقا أيضا 22:45 يقول: قام من الصلاة وجاء إلى تلاميذه فوجدهم نياما من الحزن. يعني هو قام من الصلاة وكان لوحده، رجع للتلاميذ لقاهم نايمين، إذن هو كان بيصلي لوحده. إنجيل متى 14:22 يقول: وللوقت ألزم يسوع تلاميذه أن يدخلوا السفينة ويسبقوه إلى العبر حتى يصرف الجموع. النص اللي بعدها يقول: بعدما صرف الجموع صعد إلى الجبل منفردا ليصلي، ولما صار المساء كان هناك وحده. يعني صرف التلاميذ قال لهم روحوا انتوا على السفينة، وفضل في لوحده بيصلي وبيقيم الليل. إنجيل متى برضه 26:39 يقول: ثم تقدم قليلا. هنا بقى النقطة اللي فعلا أثارت انتباهي كتير جدا: تقدم قليلا وخر على وجهه. المسيح كان يسجد. وده بصراحة يعني
كان مشهد غريب جدا بالنسبة لي، لأن أنا مش معتاد بالنسبة لي إن أنا أشوف، يعني المسيحيين بيقولوا إن إحنا بنتعلم من المسيح وما إلى ذلك. ما كانش معتاد عني إن أنا دايما بشوفهم إن هم بيسجدوا، في سجود أحيانا مطانية، أو سجود للقربانة، أو في الحاجات اللي ممكن نتكلم عنها فيما بعد، لكن هم ساجدين على وشهم كده لله زي ما المسلمين ما كانوا بيعملوا. في الموضوع ده أثار انتباهي جدا إن المسيح خر على وجهه وكان يصلي قائلا: يا أبتاه إن أمكن فلتعبر عني هذه الكأس، إلى آخر النص. استمريت في القراءة، قلت اللغز كده بدأ يتعقد أكتر، لغاية لما لقيت إن المسيح لما كان على الأرض سألوه عن متى قيام الساعة. فالمسيح قال لهم في إنجيل مرقس 13:32: وأما ذلك اليوم وتلك الساعة اللي هو يوم القيامة فلا يعلم بهما أحد، ولا الملائكة الذين في السماء، ولا الابن إلا الآب. تاني كده بيقول لهم إن يوم الساعة وميعاد الساعة محدش يعرف فيهم حاجة يا جماعة، ولا الملائكة الذين في السماء، ولا الابن بيتكلم عن نفسه، ولا الآب. هنا حسيت إن أنا فعليا تايه، أنا مش فاهم أي حاجة. يعني إزاي إن المسيح يبقى هو الله حسب كلام المسيحيين وما يعرفش ميعاد يوم القيامة؟ أمال هيدين الناس إزاي؟ فقلت ما بدهاش، فرحت لواحد زميلي مسيحي وسألته. قال لي إن المسيح كان يعرف وقت إيه قيام الساعة، كان عارف كويس جدا ومفيش أي مشاكل في الأمر ده، لكن زي ما مثلا لما بيكون في لجنة الامتحان وقاعد التلميذ بيسأل الراجل المفتش، بيقول له: لو سمحت يا أستاذ أنا عايز إجابة السؤال ده، فالمفتش بيقول له: أنا ما أعرفش. فهو قال لي بالظبط كده، المسيح كان يعرف ميعاد الساعة، ولكن لما التلاميذ سألوه قال لهم: أنا ما أعرفش. فقلت والله يمكن كلامه فعلا يبدو منطقي، لكن لما قلبت الكلام في دماغي لقيت ان هو كده بينسب للمسيح الكذب، بيقول على المسيح وحاشاه، حاشا ان المسيح تاج رؤوسنا يكذب، بينسب للمسيح الكذب، يقول ان المسيح كان يعلم علم الساعة، ولما سألوه قال لهم: لا ما يعرفش، ما يعرفش علم الساعة، وخاصة المسيحية تحرم الكذب. فقلت لا، الموضوع الإجابة دي مش منطقية. فقال لي: طب هقول لك على حاجة تاني، احنا في إيماننا كمسيحيين إن المسيح كان إنسان وكان إله، مرة كان بيتكلم كإنسان ومرة كان بيتكلم كإله. وقال لي يمكن المسيح لما قال إنه ما يعرفش علم الساعة ومتى قيام الساعة كان بيتكلم كإنسان. قلت له: طيب ماشي، المسلمين يعني أنا بقول بسم الله الرحمن الرحيم، أنت المقابل بتاعها عندك إيه في المسيحية؟ قال لي المقابل بتاعها في المسيحية باسم الآب والابن والروح القدس إله واحد أمين. قلت له: طيب مين هو الآب؟ قال لي الآب هو الله. جميل. طب مين هو الروح القدس؟ قال لي الروح القدس هو الله. جميل. قلت له: مين هو الابن؟ قال لي الابن هو الله. هنا بصراحة أنا يعني تشتت جدا. قلت له: يعني لفظة الابن تعني الله؟ قال لي قلت له: طيب النص بيقول: وأما ذلك اليوم وتلك الساعة فلا يعلم بهما أحد، ولا الملائكة الذين في السماء، ولا الابن إلا الآب. وإنت بتقول إن الابن يعني الله. فقلت له: إزاي يبقى لفظة الابن تعني الله والمسيح نفسه بيقول إن الابن لا يعلم علم الساعة؟ فقلت له: هل يعقل أو يصح أن الله لا يعلم علم الساعة؟ لقيت إن الموضوع لغاية هنا يا جماعة بدأ يشتتني، وتشتت جدا وازددت حيرة بشكل رهيب. وفكرت في كلام فعلا زميلي ده، إن المسيح بيقول مرة بيتكلم كإنسان ومرة بيتكلم كإله. قلت عشان أخرج من الخلاف ده، لأن أنا مش عارف إمتى المسيح بيتكلم كإنسان وإمتى كان بيتكلم كإله، سألت نفسي سؤال مهم جدا وياريت كل واحد يسأله لنفسه: يا ترى إيه هو الوقت اللي المفروض المسيح يتكلم ويتصرف فيه كإله فقط؟ يعني عشان ما شتتش نفسي أقول ده بيقول ده إنسان وبيتكلم كإله، قلت لا، أخرج من الخلاف ده، أشوف الوقت اللي المسيح المفروض يتكلم ويتصرف فيه كإله فقط. قلت أكيد بعد انتهاء رسالته على الأرض، والمسيح كما يقول الإيمان المسيحي حسب ما قرأت إنه اتصلب وصعد. قلت أكيد وقت صعوده للسماء هيتصرف كإله مش كإنسان، وهيتكلم كإله مش كإنسان، لأن رسالته على الأرض خلاص خلص. فلقيت إن المسيح وقت الصعود للسماء برضه بيقول في إنجيل يوحنا 20:17: قال لا يسوع: لا تلمسيني، بيكلم امرأة يقول: لا تلمسيني لأني لم أصعد بعد إلى أبي، ولكن اذهبي إلى إخوتي وقولي لهم إني أصعد إلى أبي وأبيكم وإلهي وإلهكم، وإلهي وإلهكم. ده وقت صعود المسيح للسماء وانتهاء رسالته على الأرض. قلت مش مشكلة،
أكيد المسيح لما صعد للسماء خلاص، يعني سيبك من مرحلة الصعود، خلينا نقول إنه صعد للسماء ورسالته انتهت تماما على الأرض وبقى خلاص موجود في السماء. قلت أكيد هيتصرف ويتعامل ويتكلم كإله. لقيت نص موجود في سفر الرؤيا يوحنا الإصحاح 3 العدد 12 يقول: من يغلب فسأجعله عمودا في هيكل إلهي. هم بينسبوا النص ده، بيقولوا إنه بيتكلم عن المسيح. يقول من يغلب في النهاية يعني سأجعله عمودا في هيكل إلهي ولا يعود يخرج إلى خارج، وأكتب عليه اسم إلهي واسم مدينة إلهي أورشليم الجديدة النازلة من عند إلهي. واسم الجديد 4 مرات بيقول إلهي، والمفروض إن النص ده بيتكلم بعد النهاية، بعد صعود المسيح للسماء. برضو ما زال المسيح بيقول إلهي. فلقيت هنا إن المسيح حتى بعد يوم القيامة حسب التفاسير المسيحية لهذا النص بيقول إلهي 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 4 مرات. فقلت أكيد وضع المسيح مختلف يوم القيامة، يمكن قال إلهي وخلاص كلمة وعدت. لقيت إن المسيح يوم القيامة هيكون زيه زيك زي كل الناس، هيكون خاضع لله يوم القيامة، هيكون خاضع لله اللي كلنا هنخضع له. لقيت ان النص موجود في رسالة كورنثوس الأولى 15:24 يقول: وبعد ذلك النهاية، يعني بعد النهاية خالص، بعد ما القيامة قامت، متى سلم الملك لله الآب. الملك كله هيتسلم لله الآب. لمن الملك اليوم؟ لله الواحد القهار. الملك هيتسلم لله الآب. متى أبطل كل رياسة وكل سلطان وكل قوة، يعني حتى لو كان المسيح معاه سلطان على الأرض، السلطان ده هيبقى باطل. ليه؟ لأن النص يقول متى أبطل كل رياسة وكل سلطان وكل قوة، الملك هيتسلم للآب. طب إيه اللي قال لي إن الملك وسلطان المسيح هيبقى باطل؟ ما يمكن في استثناء. لما كملت بقى النص اللي بعده يقول: لأنه يجب أن يملك حتى يضع جميع الأعداء تحت قدميه. النص اللي بعدها يقول: آخر عدو يبطل هو الموت. النص 27 و 28 فيهم من الخطورة بما كان. يقولون: لأنه أخضع أو لأنه أخضع كل شيء تحت قدميه، يعني الله أخضع كل شيء تحت قدمي المسيح. ماشي. ولكن حينما يقول إن كل شيء قد أخضع، يعني يا جماعة لما نقول إن كل شيء الله أخضعه للمسيح، فواضح أنه غير الذي أخضع له الكل. هنا لازم نقف مع النص ده شوية يا جماعة. النص بيقول إن الله أخضع كل شيء للمسيح، جميل. طب لما بقى الله أخضع كل شيء للمسيح، بيقول فواضح أنه غير الذي أخضع له الكل. يعني واضح يا جماعة أن المسيح ده هو غير اللي الكل هيخضعوا له. فهنا في مغايرة ما بين المسيح وما بين حد آخر الكل هيخضع له. مين اللي الكل هيخضع له؟ نقرأ النص اللي بعدها 28 يقول: ومتى أخضع له الكل فحينئذ الابن نفسه أيضا سيخضع للذي أخضع له الكل كي يكون الله الكل في الكل. يعني يا جماعة الابن اللي هو المسيح، اللي زميلي كان بيقول لي وأنا بقول باسم الأب والابن والروح القدس إن الابن معناها الله، هيكون يوم القيامة خاضع لله الذي أخضع له الكل كي يكون الله الكل في الكل. وبالتالي سلطان ورياسة وملك المسيح سيكون منتهي تماما، لأن الملك سيسلم إلى الله الذي أخضع له الكل. يعني المسيح هيكون زيك خاضع لله يوم القيامة. فلقيت النصوص في غاية الصراحة، في غاية الوضوح. يعني كيف يكون المسيح هو الله وهو خاضع لله؟ يعني هو في كام الله؟ وخاصة ان ده يوم القيامة. يعني ما ينفعش اقول ان المسيح برضه يوم القيامة انسان واله، وبيتكلم مرة كانسان وبيتكلم مرة كاله. ما خلاص رسالته خلصت على الارض، يعني كانسان خلص. السما بقى يتكلم كاله، لقيته خاضع زيك زي الكل. بالشكل ده لقيت ان خلاص يعني الرؤية بدأت تتضح ان المسيح انسان ونبي ورسول. قلت لكن اكيد ان في نصوص صريحة برضه بتقول ان المسيح هو الله بنفس هذه الصراحة. ما ينفعش. انا ليا زمايل مسيحيين كتير جدا بيعبدوا المسيح، بيقولوا ان المسيح هو الله. طب دي نصوص صريحة بتقول المسيح انسان نبي ورسول، صريحة بيقولوا ان هو انسان نبي ورسول، بس بيقول لك برضه الله. اكيد في نصوص بمثل هذه الصراحة تقول ان المسيح هو الله. قلت المرة دي هتجه
لأعلم رأس في الكنيسة هو البابا شنودة، وأكيد ده لا خلاف على علمه في علمه مع بالنسبة للمسيحيين، ده البابا شنودة يعني. فقلت أنا هسأله إزاي، قعدت لغاية لما بحثت لقيت كتاب سنوات مع أسئلة الناس. ده كتاب للبابا شنودة، أسئلة لاهوتية وعقائدية، الجزء ألف صفحة 46. واحد وجه للبابا شنودة سؤال يقول: سؤال، كيف نصدق لاهوت المسيح بينما هو نفسه لم يقل عن نفسه إنه إله ولا قال للناس اعبدوني؟ السؤال صريح. واحد بيقول له: أنا إزاي يعني هقول إن المسيح هو الله وهو ما قالش عن نفسه إن إله ولا قال للناس اعبدوني؟ أنا هصدق إزاي؟ فقلت البابا شنودة أكيد هيديله بقى نصوص: خد المسيح هو الله، قال الله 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 زي ما قال أنا إنسان نبي ورسول. نشوف. لقيت الجواب على لسان البابا شنودة يقول: لو قال عن نفسه إنه إله لرجموه، ولو قال للناس اعبدوني لرجموه أيضا، وانتهت رسالته قبل أن تبدأ. يعني البابا شنودة أقر بسؤال السائل اللي كان بيقول إن المسيح لم يعلن عن ألوهيته ولم يعلن ولم يقل للناس اعبدوني. فلقيت البابا شنودة بيقر، يقولوا أيوة هو ما قالش، لأن لو قال هيرجموه وانتهت رسالته قبل أن تبدأ. وبعد كده بيقول إن الناس لا يحتملون مثل هذا الأمر. هذا إقرار آخر من الأنبا شنودة أن المسيح لم يعلن ولم يقل صراحة إنه إله ولم يقل للناس اعبدوني، بل هو نفسه قال لتلاميذه: عندي كلام أقوله لكم ولكن لا تستطيعون الآن أن تحتملوا هذا الكلام. طيب، قلت أوكي، نروح لأنبا غريغوريوس، أسقف البحث العلمي، ده راجل مش سهل في الكنيسة المصرية، راجل مختص بالبحث العلمي. في قرأت كتاب أنت المسيح الله ابن الله الحي لأنبا غريغوريوس صفحة 27 يقول: وكان لابد للرب يسوع أن يخفي لاهوته عن الشيطان وعملائه من الناس الأشرار حتى لا يفشل تدبير الفداء للإنسان. يعني إيه الكلام ده؟ لاهوته يعني ألوهيته، فبيقول إن الرب يسوع لازم يخفي ألوهيته من الشيطان. طب كيف المسيح هو الله وخايف من الشيطان وبيخفي ألوهيته من الشيطان؟ يعني لقيت نفسي بسأل نفسي السؤال ده. طب ايه المبرر اللي يخلي المسيح يخفي ألوهيته عن الشيطان؟ فلقيت الأنبا غريغوريوس بيقول: إذ لو كشف الرب يسوع لاهوته كاملا كيف كان يمكن للشيطان الذي يريد هلاك الناس لا خلاصه أن يساعد على خلاص الناس بتحقيق صلب المسيح وموته؟ يقينا لو عرف الشيطان ذلك لما هيأ قادة اليهود ليطلبوا صلب المسيح، ولكن على العكس لسعى لتعطيل الصلب، وهذا ما يقول الوحي عن الشيطان وعملائه. طب ايه معنى كلام الأنبا غريغوريوس ده أسقف البحث العلمي؟ ده مش حد سهل أبدا في الكنيسة المصرية. معناه بيقول إن المسيح هو الله، لكن ما قالش وما أعلنش إن هو الله. ليه؟ لأنه كان خايف من الشيطان، لأن الشيطان لو كان عرف كان هيتحكم في إرادة الإله، وكان هيبوظ بقى تدبير الخلاص وتدبير الصلب وما إلى ذلك. وبصراحة الموضوع ده شتتني جدا. يعني إزاي الإله يخاف من الشيطان للدرجة دي؟ يعني المفروض ما يخافش بأي درجة أساسا، لكن إزاي يخاف للدرجة دي؟ لدرجة إن المسيح نفسه المفروض اللي هو الله ما يقولش إن هو الله ويخفي سر عظيم يعني زي هذا الأمر. ده عمود من أعمدة الإيمان المسيح، إن المسيح هو الله. هنا إيقنت يا جماعة إن فعلا الموضوع مش سهل أبدا. فرغم وضوح النصوص اللي بتأكد طبعا المسيح إنسان ونبي ورسول، ورغم تأكيد أعلم شخصين في الكنيسة المصرية هو البابا شنودة والأنبا غريغوريوس إن المسيح لم يعلن عن ألوهيته بشكل واضح وصريح، فقلت لا، كده الموضوع مش مفهوم، يعني في شيء كده تايه عني. يعني بصراحة مبقتش فاهم أي حاجة في أي حاجة، حسيت إني تايه جدا. فرجعت لزميلي المسيحي مرة تانية، قال لي: ما تنساش برضو إن البابا شنودة كمان كان بيقول إننا ممكن نستنتج من بعض النصوص إن المسيح هو الله، زي إن المسيح مثلا قال: أنا هو الطريق والحق والحياة، أنا في الآب والآب فيه، أنا والآب واحد، وعمل معجزات وأقام موتى وإلى آخره. ومن هنا أنا بدأت في رحلة بحث جديدة عشان أتأكد بالفعل هل المسيح فعلا قال حاجات تشير إلى إن هو الله، وهل الإيمان يحتاج في الأساس للاستنتاج. لو يهمك إنك تكمل رحلة البحث معايا، ياريت تشترك في القناة وتفعل زرار الجرس عشان يوصلك الحلقات أول بأول. أشوفكم على خير، السلام عليكم.